هيك كتير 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 قولي على قلبي. كنافة بالخبزة. يا سلام، وحدة كاش والثانية ببلاش وبس ب20,000 ومن عند حلويات القصر. أهلا وسهلا. أوه يا جماعة، شوفوا شوفوا لي هالشطة. هاي الأكلة صارت موجودة بالشام بمنطقة الشعلان. غلبني الشوق وغلبني غلبني. ويا عيني على البوريك بالجبنة، بتشهي وعلى عيني، وعاملين عليها عرض قطعة كاش والثانية ببلاش وبس ب20,000. وهي الأكلة مشهورة كتير بتركيا، واليوم صارت بسوريا. أوه. والجبنة يلي عم يستخدموها بالنابلسية جبنة تشيكية أصلية. سعر صحن النابلسية 15,000، وواحد كاش والثاني ببلاش. وعشاق المدلوقة، تعالوا نخبركم شو هو العرض يلي عاملينه عليها. والمدلوقة بالقشطة العربية الأصلية والفستق الحلبي. والعرض رح يكون صحن كاش والثاني ببلاش وبس ب20,000. وعصملية بالقشطة صحن كاش والثاني ببلاش وبس ب15,000. وحلاوة الجبن صحن كاش والثاني ببلاش وبس ب15,000. وصحن ورباط بقشطة معه صحن غريبة بقشطة وبس ب50,000. والكنافة خشنة بالجبنة عاملين عليها عرض صحن كاش والثاني ببلاش وبس ب20,000. وهي العروض عند حلويات القصر مدتها 3 أيام، خميس وجمعة وسبت، تنتهي بتاريخ 20 كانون الأول. وعنوانه سهل ما بيضيع، دمشق الشعلة مقابل حديقة السبكي.